Uh, Welcome, Marta. How are you? Let's start our meeting today. Okay. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الثاني من سلسلة لقاءات مع مارتا ميجر في إن شاء الله هتمتد لشهر أغسطس كمان، و من سلسلة لقاءات بعنوان اعرف طفلك. السلسلة بصراحة يعني بيتم الإعداد ليها بطريقة جيدة جدا، وقد إيه إن مارسا متحمسة جدا إن هي تشارك مع كل الناس وتشارك مع أولياء الأمور في مصر، وخلال كل اللي متابعينا في الوطن العربي إن شاء الله، خبرتها وإزاي إن إحنا أقدر إن أنا أتعرف على ابني أكتر، أتعامل مع مواطن قوة ومواطن قدراته ومواهب ابني، وإزاي إن أنا أقدر إن أنا أحقق تواصل وتفاعل جيد معاه. So Marta, I was just talking about our lecture and our meeting, and that we will working more about how to know my child and know about his strengths, about his ability, and about his what he can do and how I can help him in his life. Okay. So I have lost, I can only hear you. I've lost. Sorry. Can you hear me? I can hear you now, yeah. Can you see me though? No, we can't see you, Marta. No, I know. Something happened. I can't see you either. Try to open your video or your camera. I can't. I'm trying to open my camera. Yes. Is that okay with you, Mars, now? Yeah. Yeah, Welcome we can back. see you. Hi. Mute. Okay. So good morning to everyone. It's nice to see you all in Zoom. صباح الخير لجميع المشاركين والحاضرين معانا في خلال لقائنا النهارده، وهي سعيده في المقابله الثانيه ان هي بتقابلكم في النهارده من خلال زوم. So Mike, can you ask them to let me know what their homework, how they did their homework? Remember we had some topics and I'd like them to tell me about their topics for their homework. زي ما عرفنا خلال اللقاء اللي فات ان كان اللقاء عن اعرف ابنك، وكان في شويه واجبات اديتها للمشاركين واولياء الامور معانا، فهي بتسال ايه اخبار الواجبات اللي عملتوها، ويا ريت حد يشاركنا بالاسئله او الأسئلة اللي احنا طرحناها المرة اللي فاتت عن مواطن قوة ابنك والحاجات اللي بيحبها واللي مش بيحبها أو ما لا يفضلها، وإزاي إن احنا نعمل بروفايل لابننا. فمنتظرين مشاركات حضراتكم عن الواجب اللي كانت سألت عنه المرة اللي فاتت. So I would like to hear some of their ideas. هي منتظرة إن احنا حد يشارك معانا، يشارك في الأفكار
يشارك بالافكار بتاعته عن النقاط اللي احنا تناولناها المره اللي فاتت. صباح اسماء. صباح النور. مامة مريم معاكي. اهلا وسهلا بحضرتك. هي حابة ان احنا نقول دلوقتي ولا يعني نقاط القوة وكده، ولا هننتظر شوية؟ لا، هي حابه تسمع من حضراتكم طيب. نقاط القوه والحاجات اللي احنا اتناقشنا فيها في اللقاء اللي فات. طيب، هو يعني على قد ما قدرت اكتب يعني بالنسبة لمريم يعني انا حاسة مثلا إنه من نقاط القوة قوة الشخصية. يعني مريم شخصيتها قوية من وهي صغيرة جدا. تمام. عندها القدرة انها تخلي الشريك ينفذ اللي هي عايزاه. بتحب تختار الاغاني حلو. يعني بتبقى مثلا مش في اغنيه مش عاجباها بتبدي الرفض بتاعها. تمام. اوكي. ده بالنسبه يعني. ونقاط القوه برضو هي عندها مقدره اليومين دول انها تتنطط تنطيط فظيع زي الارنب كده لمسافات طويله يعني، بطريقه فيها تحكم فظيع يعني. حلو جدا. اما بقى بالنسبه الاشخاص طبعا هي طبعا مفضل ليها الاب والام الجدات. اشخاص معينه زي اولاد الخاله وبنت العمه. طبعا الناس اللي مش مفضلين الدكاتره او الناس الغرب عموما، او اللي بيربطها بيهم يعني حاجه زي كده مش لطيفه. تمام. ممكن نقول حضرتك هتعرفي تترجمي كل ده ولا اكمل؟ بسجل اكيد. طيب خلاص. عندنا مثلا الاماكن، طبعا هي بتحب البيت جدا وبتحب Wait a minute. الاماكن. طيب انا ممكن اترجم الجزء اللي الاستاذه سماح والدة مريم قالته. Martha, can you hear me? Okay, we have one of our great parents. مس مايا، هي مرسى استأذنتنا دقيقة. قالت مارسا استأذنتني دقيقة وجاية. طيب أستاذة سماح معانا، ممكن نكمل بقية الإجابة أسجلها بحيث أما مارسا ترجع لنا. طيب خلاص اوكي مفيش مشكلة. احنا وقفنا. طيب الاماكن احنا قلنا ان البيت مفضل ليها وبيت الجدتين. تمام. الاماكن مش مفضلة بالنسبة لها طبعا العيادات، طبعا بالاخص العلاج الطبيعي، واي مكان فيه صوت عالي صاخب يعني. تمام. تمام. اوكي. ممكن نقول ان ما بتجيلها وبتبقى اكلات جديده حادقه برضو. تمام. وبتحب بعض انواع الشوكولاته. هي بتحب الحادق. الاكل الحادق عموما، وبتحب تجرب حاجات جديده حادقه وبعض انواع الشوكولاته. وبتحب العصاير برتقال وليمون فقط. تمام كده. تمام. طيب الغير مفضل طبعا عندها الفواكه كلها غير مفضله، وتقريبا معظم العصاير والحلويات. معظم العصائر وايه؟ والحلويات، بقيه الحلويات والعصائر غير البرتقال والليمون يعني نادر قوي ما بتحب. يعني بتحب الحاجه تبقى فيها لذعه شويه مش مسكره يعني. طيب الانشطه بقى طبعا مريم بتحب سماع الاغاني، بتحب الزغزغه، بتحب التنطيط والتأرجح، بتحب لعب الميه في الصيف. تمام. طبعا حاجات الغير مفضله من الانشطه المشي، الوقوف،
هي مش يعني في حاجة هي غير مفضلة، بس أنا ما بقتش عارفة أدخلها في الأنشطة ولا إيه، بس الأصوات الفجائية زي العطس والكحة والحاجات دي، يعني لو دي حاجة حصلت جنبها يعني، فما عرفتش أحطها في أنهي بند من البنود. بس كده. اوكي. شكرا شكرا يا ميس ماي. ربنا يبارك في حضرتك، ميرسي على الواجب الجميل. Okay, Marta, I can translate to you now. Mariam Mazars gave us a list of her strengths and also her like and dislike. Long list. Okay, about the Mariam strengths, she very have a powerful personality. She has a good advocacy for herself. She can choose what she wants to do now, and also she can affect on her teacher or on partner to do what she wants. Is that a good thing? Yeah, yeah. And also now she is very active. She loves to like can jump like a rabbit on her knee for a long distance. She really do what she wants. For people, she liked her father, mother, and also grandmother and grandfather, and also about her cousin. For dislike people, she didn't like doctor. She didn't like strange people, and also people who have like a bad memory with her. For places, she liked her home and also her grandmother home. She didn't like clinic and physical therapy and a loud voice. For food, she liked chocolate, salted food, and also to try new taste or new food. For dislike, she didn't like fruit and most of juice. For activities, she liked listening to the music and also swing and playing with water. She didn't like to walk, to stand, and a loud voice or suddenly loud voice like something happened suddenly. That is Mariam profile. Okay. She sounds like she's 6, right? She has all the activities of swinging and bouncing that a 6-year-old likes. That's great. Thank you for sharing that. We're going to talk about that more after someone else has a turn. بشكر حضرتك يا أستاذ سماح على مشاركتك والمعلومات الجميلة اللي حضرتك اديتيها لنا عن مريم، وهتكلم بالتفصيل على النقاط دي أكتر في خلال لقائنا النهاردة. ممكن نسمع مشاركة أخرى من ولي أمر. Is there someone else, Maya, that would like to share their ideas from last time? We are waiting for another one to share with us his experience and or his homework. منتظرين مشاركات حضراتكم من أولياء الأمور عن تساؤلاتنا خلال المحاضرة اللي فاتت عن مواطن قوة طفلك أو بنتك، عن الحاجات المفضلة والغير مفضل، سواء أماكن أو أشخاص أو أنشطة، أكلات. في حد حابب يشارك معانا؟
No, I think we didn't have an answer. مروة، أستاذة مروة معانا. مامة هاجر. أهلا وسهلا. مامة هاجر، أهلا بك حضرتك. حضرتك بتسألي عن الحاجات المفضلة بالنسبة للأطفال. بالنسبة لبنت أو ابن حضرتك، إيه الحاجات اللي هي المواطن القوة اللي بتميز شخصيتهم؟ إيه المفضل والغير مفضل بالنسبة لهم، سواء أكلات، أشخاص، أماكن، أنشطة؟ هي الأماكن اللي بتحب الملاهي، الفسح عامة يعني، وبتحب الزيارات عند بيت جدها سواء ده أو ده. وبالنسبة للأكلات بتحب العصاير والفاكهة. بس نوعية الأكل التانية لأ، أكتر حاجة بتميلها العصير والفاكهة. طيب تقدر حضرتك تقول لنا برضو إيه الغير مفضل في الأماكن والأكلات؟ غير الأماكن ما بتحبش الأماكن المقفولة، يعني أي مقفول، سواء مكتب، العيادات طبعا لأ ما بتحبهاش. الأماكن المقفولة عامة بتزعجها جدا، يعني ما بتقعد تصرخ بطريقة غير عادية. والغير مفضل في الأكلات أغلب الأكل ولا إيه؟ في أكل الغير مفضل في الأكلات اللي هو الأكل اللي هو المفروض الأكل اللي هو البروتين، الخضروات، الحاجات دي. لكن الأكل المفضل بالنسبة لي هي الفاكهة، يعني أول حاجة الفاكهة بس، يعني وبعد كده بقيت أي حاجة لأ. طيب ممكن حضرتك تكلمينا عن برضو مواطن قوة هاجر؟ قوتها في يعني هي بتاع ده، هي ذكية، يعني ذكية جدا، يعني لما بتلاقيكي مثلا عايزة حاجة معينة تنجزيها فيها أو تعملي فيها حاجة، بس هي نشيطة جدا، مرتبة، يعني مرتبة منظمة في حاجتها، كل حاجة في مكانها. تمام. شكرا لحضرتك. Hi Marcia. I'm listening. You have a parent, her daughter is Hagar. Her strength is she is very strong, is smart, she is very active, she is very organized, she loves to organize everything. That's about her strength. And now about her like and dislike. She for places she like to go out to in like an open air area. She like to go to the mall or visiting relatives. She didn't like to go to clinic or places that it's very narrow or closed. For food, she like vegetable and oh no, sorry, she like fruit and juice. She liked fruit and juice. She didn't like other food. She the best thing for her is to just eat fruit. Fruit. I wish I could just do that. Just eat fruit, right? شكرا أستاذة مروة. في حد حابب يشارك معانا في الواجب، العمل الواجب؟ اللي حابب يشارك معانا في إن البروفايل بتاع الولد، إيه الحاجات اللي بيحبها، إيه الحاجات اللي ما بيحبهاش، مواطن القوة. منتظرين مشاركات حضراتكم. Marta, you didn't have yet so I think you can. Okay, so what I'd like to do, Mai, is there are staff from NIDA here, right? On Zoom, some of your staff are here. I was thinking about that now. What? I was thinking about what you will say, that there's and they can share with us. I want them to share
about some of the students. I want them to talk about the student strengths or what they like, just so we can get more of an idea of who the children are. So maybe they can share about one of their students. اوكي. فريق نداء وحدة الإعاقات المتعددة. عايزين مشاركاتكم، حد من المعلمين أو أخصائي التأهيل إن هو يشاركنا عن طفل من أطفال الوحدة اللي بيشتغل معاهم، مواطن القوة أو البروفايل بتاع الطفل، مواطن القوة والحاجات اللي بيحبها واللي ما بيحبهاش. منتظرين فريق نداء. أختار ولا إيه؟ ممكن مستر سمير معانا يشارك أو ميس ميري؟ سمعنا ولا ممكن يكون عندهم مشكلة في النت؟ It's not time to be quiet. I don't know, but maybe there is a technical problem in there because they was there. Okay, I can speak because I am one of the team. Okay, Mai, I'm going to listen to you. Okay. محتار اختار مين؟ محتار اختار مين؟ Okay, I will speak with one of brave student. It's called محمد علاء. أنا هشارك معاكم بروفايل خاص بطفل من أبطالنا أو بطل من أبطالنا. علاء. مس مي، أنا سارة. مين سارة هتشارك؟ أوكي اتفضل. أوكي. هنتكلم عن هنتكلم عن مين؟ محمد عبد القادر. محمد عبد القادر. هو طفل هو الصوت بيقطع بس. ميس سارة معلش الصوت بيقطع شوية مش سامعة. طب انتي كده سامعيني؟ أو كده أحسن شوية. ممكن تعيدي جزء حضرتك فيه؟ هو عنده بواقي بصرية، مرتدي ومعين سمعي. هو طفل يعني بيحب يلعب جدا. بيجي عليه فترة بيبقى مش في الشغل أكتر. بيحب الملامس، بس بيفضل برضو ملامس بيحب يلعب بأصوات البيانو، يعني البيانو اللي بيطلع موسيقى. نعم. اعذريني بس يا ميس سارة الصوت بيقطع. بيحب الملامس. حضرتك قلتي بيحب الملامس الايه؟ من اي نوع من الملامس؟ الملامس الناعمة. الملامس الناعمة. اوكي اتفضلي. وبيحب يلعب بالبيانو اللي بيطلع أصوات. تمام. بيحب كمان لعبة الزغزغة. طيب ده ممكن نقول الأنشطة المفضلة لو احنا عايزين برضو الأكلات المفضل والغير مفضل، الأماكن لو حضرتك عارفة الأماكن اللي هو بيحبها والغير مفضلة، مواطن القوة برضو اللي محمد عبد القادر. بالنسبة للأكل هو يعني بيفضل الأكل الحلو أكتر، يعني بياكل مولت بالشوكولاتة، ممكن ياكل الزبادي بالعسل، موز، فبيحب الأكل المسكر أو الحلو أكتر. تمام. بالنسبة للأماكن بيحب يقعد على كرسي بيج بان أكتر من الكرسي العادي. ممكن لما بنغير البيئة مثلا من الجاردن للفصل أكتر مع الجاردن لو الجو لطيف في الجاردن. يعني بيحب الأماكن ممكن.
ممكن تقولي لنا عن نقاط بقى الضعف بالنسبة لي لا مواطن القوة. م- احنا هنتكلم عن مواطن القوة. مواطن القوة هو بيميز الأشخاص. مم. مثلا الأخصائيين اللي بيخشوا معاه تمام. بيعرف يختار اللعبة اللي هو عايزها، أو بيلعب أو ببيانو هيعرف يختار إن هو عايز البيانو أكتر. يختار القدرة على الاختيار. الأكل كمان ممكن يختار. تمام. اوكي شكرا لسارة. نعم. مارسا. Hello. Okay, I'm here. We will have Miss Sarah, one of the deafblind team. Okay. She talk about her student Muhammad. His strength is that he can know the people around him, and also he have a choice making. He can do a choice. Places like she like sitting on beanbag. She like to go to garden and open area. For food, he like to eat sweet food. Anything sweet. He loves sugar. For activity, he like piano. He like an interactive playing, like tickling and swing, and also tactile soft. And he really like to play more. He what? Likes to Play. what? He wants to play all time. Okay. How old is Muhammad? I think 4 years old. With little. Okay. 3 or 4 years old. Yeah, he is this blind. Okay, great. Okay, thank you for sharing that, because this is going to help us go further into our conversation. So could we have the next slide, please? Okay. شكرا أستاذ سارة على مشاركتك معانا، وده هيساعدنا إن احنا نوصل أو ندخل للموضوع اللي احنا هنتناوله النهارده. Okay, so now I know that a few weeks ago, several of you had a lecture from Miss Mary, and I know that many of you have learned more about communication, and I heard, Mary, that you did a great job. هي طبعا هي على تواصل معانا على طول، فهي عرفت ان هي الاسبوع اللي فات تقريبا او اللي قبله كان حضرنا محاضرة جميلة جدا مع استاذة ماري حلمي عن التواصل، وبصراحة هي كانت محاضرة ثرية جدا ومليئة عن أساليب التواصل وكل تفاصيل التواصل الجميلة اللي وطرق التواصل المختلفة وأشكال التواصل اللي أولادنا بيستخدموها. فهي عرفت تفاصيل المحاضرة وعرفت إن أنتوا حضرتوا المحاضرة الجميلة دي. Okay, Martha. Okay, so what I'd like people to do, especially the parents, is describe for me how your child communicates. Can you give me some examples of when he has ideas, when he wants to play the piano, when he wants to eat? How does he communicate that message to you? هي من خلال معرفتها بحضوركم للمحاضرة اللي فاتت عن التواصل، عايزة أو حابة إن هي تعرف من حضراتكم من أولياء الأمور اللي حضروا محاضرة أستاذة ميري عن التواصل، عن يكلمونا عن تواصل أولادهم، إزاي هم بيتواصلوا معاهم وإزاي أطفالهم بيتواصلوا، يعني إزاي كولي أمر أنا بتواصل مع ابني وإزاي ابني بيتواصل معاه.
حابين نعرف مشاركات أكتر ونسمع مشاركات أكتر. طيب مس مي. اتفضلي. مامة مريم. أهلا وسهلا طبعا. طيب اللي أقدر أقوله إن أنا طبعا عشان مريم لسه مش بتتكلم، بس هي بتفهم كلامي تمام. يعني مثلا هي طبعا لو زنت او عيطت فانا بقول لها مثلا يا مريم انت عايزه تاكلي او تشربي، لو انا بدات احس منها انها منتبهه انا بفهم منها انها عايزه الحاجه دي. تمام. وطبعا بعد ما شفت السيشن بتاعت ميس مير المره اللي فاتت، فبحاول اليومين دول ان انا اعمل اللي هي حركه الهاند اندر هاند، يعني ابتدي اعرفها الحاجه ازاي. يعني مثلا واحنا هنشرب ميه مثلا بجيب الازازه واخليها بحسسها ان انا هفضي الازازه في الكوبايه عشان تعرف ان الميه بخليها تعمل بإيدها اكتر، يعني زي معرفه اكتر للبيئه اللي حواليها. يعني مثلا انا بقول لها انت حرانه يا مريم فاحنا هنشغل التكييف، طب تعالي دوسي على الزرار بتاع التكييف واحط لها ايديها ناحيه الهواء الساقع عشان تعرف ان ده اللي بيخلي الجو ايه كويس. يعني بحاول لكن هو التواصل مفيش غير، يعني انا بحس منها بانتباه لما انا اسالها عايزه حاجه. ودايما طبعا مش بتبقى مفيده احيانا يعني لانها طبعا عشان ما بتتكلمش يعني. اوكي شكرا يا مس مي. Okay, Martha, we have here I usually call her one of the great mothers because she really worked hard with her daughter, with her child. Actually, she talked about Mariam, that she is not verbal, but when she cried, mother asked her, what do you want? Do you want drink or eat or or sleep? And when Mariam pay attention for something or like have a different facial expression, she may want a drink or food. After a lecture, Mrs. Mary lectured, she started to use hand under hand by like when she wants to drink, she give her like the bottle and cup and try to make her water, yeah, in the cup and try to make her more aware about her environment. She working more about Mariam attention. Great. So can I clarify? So if I'm Mariam and mom wants to show her that I want a drink, does she show her the cup? Does she use the object and hand over hand touch the object so Mariam knows exactly what the object is? Is that what she's saying? Sorry, again. Okay, so when mom talks to Mariam, she says, I think you want a drink. Does mom then show Mariam the cup? And at first she didn't do that, but then after the lecture, she started to do that. Great. Okay, so that's really good. Congratulations, because that's the best way for children who are nonverbal to learn the first kind of communication about what objects are. So now I know, if I'm Miriam, I now know that this means drink, right? And if I had, if I wanted to play music, maybe mom would show me the cell phones because there's music here. So now I'm learning that object music is in my phone, right? So there's a relationship word and the object. هي بتحيي حضرتك جدا مامة مريم ان بعد ما حضرتك بتوريها او بتحاولي ان انت توصلي لها ان المفهوم الميه او ان هي عايزه تشرب بالكوبايه، فبداتي تعملي لها الربط ما بين الرغبه في الشرب او ان انا ما ابقى حاسه ان انا عطشانه
بالاوبجكت او بالشيء اللي له معنى او له صله بالشرب وهي الكوبايه. فبدات تعملي لها الربط ده. زي مثلا برضو ان احنا اما تيجي مثلا هي بتحب تسمع الموسيقى من على الموبايل، فاللي انا لما بقول لها انت عايزه تسمعي الموسيقى مش بس ان انا بتكلم، ولكن انا بديها العنصر المرجعي الدال على هذا النشاط او الحاجه اللي هي عايزاه زي الموبايل، وان هي تبدا تربط ان هي انا ماسكه الموبايل معنى ان ده هسمع الموسيقى او هسمع الاغاني اللي انا عايزاها. Because what we know about what we all know about your children is they have emotion and they have wants and they have needs. ان اللي احنا عارفينه عن اولادنا ان هم عندهم احتياجات، مشاعر ورغبات بيحبوا او عايزين ان هم يعبروا. So what we want to be able to understand is what those needs are, and have the student realize that if I want something, I know how to get it by finding the name of the object, maybe a banana. Please, can you repeat it again? So what we want to do is use the behavior that the child has to be able to indicate to you as mom or dad what that child wants. So if you know that she's upset about something, you need to figure out how to find out what that child wants. ان احنا ازاي ان احنا بنستخدم سلوك الطفل وان احنا نخليه يبقى سلوك معبر وله معنى، ان احنا بنعزز رغباتها او ان هي تقدر تعبر عن رغباتها واحتياجاتها من خلال اشياء او وسيله تواصل قادره على استخدامها، زي الاشياء المعبره او الشيء المعبر عن الحاجه اللي هي عايزاها، زي مثلا كوبايه للشرب، موبايل للموسيقى او بيانو للموسيقى، و طبق للأكل. So for example, the first mom who spoke talked about that her child really likes chocolate. That's true, right? Her child likes chocolate. أستاذة سماح معانا، هي بتقول إن حضرتك أول ما اتكلمتي عن مريم إن هي مريم بتحب الحاجة اللي هي الشوكولاتة. يعني مش تمام؟ كلها، انواع معينه. تمام. Yes, And go ahead. Yes, she likes chocolate. And mom, how do you communicate with your child about chocolate? ازاي حضرتك بتتواصلي مع مريم عن الشوكولاتة؟ طيب اللي اقدر اقوله ان يعني هي مؤخرا كانت بتسمع الكلمه كتير، فبعد كده لما بدات اقولها برضو نفس النظام، لما بقول لها يا مريم انت عايزه شوكولاته بلاقيها انتبهت وقعدت، فانا ببقى عارفه كده انها خلاص عايزه شوكولاته. لكن وبجيب لها الشوكولاته بعديها على طول. يعني هي خلاص عرفت ربطت الشوكولاته بانها، يعني حتى هي بقالها كام يوم مظبطه نفسها انها اول حاجه بتاكلها الصبح بقت الشوكولاته دلوقتي. رافضه دلوقتي تاكل اي حاجه تانية غير الشوكولاته. اول حاجه بتاكلها كده اول ما بتصحى شوكولاته. يعني بسكوته كده صغيره تاخدها خلاص، هي مثبته نفسها. حتى يعني حضرتك عارفه طبعا ان مريم مش بتمسك الحاجه لفتره طويله، دي بتمسكها لفتره طويله. Martha, she knows that she understands that that Mariam making connection between chocolate and the word chocolate, that when she repeated every day, like, okay, Mariam, do you want a chocolate? And noted that Mariam like said and like pay attention to and be ready to take the chocolate, as now she understands that or knows that she Mariam like chocolate and know what the meaning of chocolate, and also it become like a routine for her every day when she walk like the mother asked her, do you want a chocolate? And she said, and she gave her a small piece of chocolate, and she eat it, and she liked to
put it in her hand. You know, Mariam usually didn't like keep object in her hand for a long time, but chocolate, she liked it, so she keep it in her hand for a long time. So that's a great example of two things. One is repetition, and one is using the same word over and over again so that your child begins to understand the meaning behind it. And thirdly, that you're putting the chocolate in her hand, so now she's associating the word chocolate with what's in my hand. Good job, Mom. So we all need to do that with our children. We need to give them repetition of using words, especially words that the child really likes. هي بتحيي حضرتك جدا على الشغل الهائل او المثال الهائل اللي حضرتك اديته لنا، ان اول حاجه ركزت عليها هي فكره التكرار، ان حضرتك عملتيها بشكل متكرر بنفس النظام او بنفس العرض. انت عايزه شوكولاته فبتديها او بتدعمي رغبتها، او الكلمه كلمه شوكولاته بان حضرتك بتديها شوكولاته. فالتكرار استخدام نفس كلمه شوكولاته او استخدام نفس الكلمه او الكلمات دائما بشكل متكرر، ده برضو دعم ان لما مريم بتسمع كلمه شوكولاته بتاخد الشوكولاته في ايديها، فخلاص عملت الربط ما بين صوت الكلمه او سماعها لكلمه شوكولاته وان هي هتحصل على الشوكولاته اللي هي عايزاها. وده اللي بيحتاجه اولادنا، ان هو دايما يبقى فيه تكرار، يبقى فيه روتين، في استخدام للغه دائما. Thanks, Mike. Could we go to the next slide, please? I think we're going to keep going to the next one. Okay, so when we think about who your child is, in the middle of this circle, the yellow one, this one, that's who we're talking about right now. We're talking about who your child is around likes, dislikes, and strengths. لما بنشوف الصورة اللي قدامنا دي بنلاقي إن أول حاجة أو أكتر حاجة إحنا بنركز عليها أو بنتكلم عليها حاليا هي الدايرة الأولية اللي قدامنا، هي دايرة الطفل ابننا. So right now we have been talking about the likes that your child has. Some of you have small children, so I'm hearing about the things that they like and the things they do not like. الأغلب مننا احنا عندنا أطفال صغيرين، بنبقى عارفين أو هي سمعت دلوقتي مننا إيه الحاجات اللي هم بيحبوها أو المفضلة بالنسبة لهم وإيه الغير مفضل بالنسبة لهم. So when we think about your child liking chocolate, the people in the family probably know that Miriam likes chocolate. اما بنتكلم مثلا عن حب مريم للشوكولاته، فاحنا دلوقتي بقينا عارفين ان مريم بتحب الشوكولاته، وكمان مارسا كمان بتحب الشوكولاته زيها. And we also know that in the family, the child also likes his grandmother, his grandfather, his mother, father. So now we're talking about the circle of family. واما بنتكلم برضو او عرفنا عن مريم ان هي بتحب في الاسره او في العيله الكبيره، بتحب ان هي تروح تزور الجد والجده، وبتحب ان هي الاقارب تزور الاقارب. فاحنا دلوقتي خرجنا للدايره الاكبر وهي دايره الثانيه، دايره الاسره. So when we think about the family, many of you have what we call extended family. You have mother, father, children, and then beyond. Beyond extended family would be grandmother, grandfather, uncle, aunt, all those people that are part of the extended family. احنا لما بنيجي نتكلم هنا عن الاسره، احنا بنتكلم عن الاسره الاوليه او الاساسيه اللي هي الاب والام والاخوه، وبنتكلم برضو عن الاسره الممتدة اللي هي بقى بتشمل أو العائلة الكبرى اللي هي بتشمل الجد والجدة، الخال والخالة والعم وأولادهم. So all of the things that you created by your student profile, let me introduce your child. So we look at the likes, the dislikes, the strengths, and activities.
من خلال معطيات اللي حضراتكم اديتوها لنا خلال اللقاء اللي فات وخلال اللقاء ده، ان عن او بروفايل الطفل عرفنا دلوقتي مثلا مريم بتحب ايه وما بتحبش ايه، بتحب مواطن القوة، الحاجات المفضلة ليها سواء في اماكن او اشخاص او انشطة. So we want to make sure that as you describe your child, Miriam, everybody in the family knows and understands who that child is using those words. All the things that the child likes. Everybody needs to know that. ان احنا لما بنيجي نتكلم مثلا، هناخد مثال كبنتنا مريم، ان احنا بنيجي نتكلم او نقدم مريم عيله، ان احنا اغلب العيله دلوقتي بقوا عارفين مريم هي بتحب ايه، سواء بتحب ايه في الاكل او في الشرب او الانشطه او الحاجات المفضله بالنسبه لها. And it's really important for you to use the vocabulary that we've talked about. So that every family member knows that the child, Miriam, in this family is a very positive person. We want to talk about the child in very many positive ways. هنا مرسى بتركز جدا على استخدامنا للكلمات لما بنيجي نتكلم على أولادنا، حتى لما بنيجي نتكلم على أولادنا مع الأقارب أو الأهل أو حتى الدائرة الأوسع من حياتنا او مجتمعنا، ان احنا نستخدم الكلمات الايجابيه، الكلمات والوصف الايجابي، ان انا اتكلم عن بيحب، قادر، قد ايه الافكار الايجابيه والكلمات الايجابيه بتؤثر او بتبقى ليها تاثير قوي قوي، اما احنا لازم ان احنا نستخدمها في وصف ابننا او بنتنا. So when we think about the communication, we know that many children that we work with do not have communication that's always clear. We don't always understand what that child wants or needs. اما بنيجي نتكلم عن التواصل بنلاقي ان في حاجات كتير بالنسبه لاولادنا ممكن تواصلهم مش مفهوم، او اوقات كتير بنبقى عندنا علامات استفهام، مش عارفين هم عايزين ايه او محتاجين ايه دلوقتي، مثلا سواء بيبكوا او بيصرخوا او في حاجه هم بيزنوا عليها واحنا مش قادرين نعرفها. ففي حاجات في التواصل احنا برضو بنبقى ساعات بنقف ان احنا مش عارفين هم عايزين ايه. So it's important for all the members of the family to learn how to communicate and to share what they've learned about that child with everybody else. بيبقى مهم جدا ان الاسره الاوليه تعرف العائله الكبرى او الجد والجده، الخلان، العمات، الناس اللي هم الدايره الثانيه ليهم، ازاي ابني او بنتي بيتواصل، ان انا اعلمهم او اعرفهم ان هو قادر على التواصل وهو بيستخدم سواء سلوك معين او حاجه معينه او علامه معينه او طريقه تواصل معينه، فان انا ازاي ان انا اتواصل معاهم واعرفهم ايه الطرق اللي بيستخدمها ابني او بنتي في التواصل. So as the child begins to learn more communication, then information needs to be shared. For example, when grandma comes to the house, the child knows grandma's there. Why do you think the child knows that? If the child is totally blind, but grandma shows up, what communication does that child have because they know grandma has arrived at the house? لازم نبقى عارفين طريقة تواصل ابننا أو بنتنا. لما بنيجي مثلا بتدي مثال، لو مريم في البيت وجدتها أو جدها جم البيت، هي بتعرف ازاي ان جدها او جدتها موجودين في البيت او جم البيت، ايه اللي بتقدر تعرف ازاي ان هم موجودين او جم البيت عندها. معانا ايوه يا ميس مي. طيب هو مبدئيا يعني احنا يعني اولا هي بتبقى عارفه الاشخاص بالصوت. يعني عارفه مثلا جدتها مامة باباها مثلا انها ده صوتها وعارفه طريقه كلامها، تبقى عارفه يعني. بصي انا يعني مش يعني كل واحده فيهم ليها طريقه مختلفه، يعني عارفه ان دي الجده دي بتاعت كذا، الجده دي بتاعت كذا، بتبقى يعني مثلا مامتي انا لا بتحب، عارفه انها بتلعب معاها لما تروح لها او تسمع كلمه نناه بتضحك. طبعا لما كانت بتبقى في الحضانه مثلا يقولوا لها انت رايحه عند نناه، كانت بتبقى بتبدي انها مبسوطه بتضحك.
لما تسمع صوت جدتها التانية مثلا هي عارفة انها بتغني لها او بتقول لها حاجة، فهي بتبقى عارفة ان دي، يعني اعتقد انها عارفة ان التانية دي الجدة التانية يعني. مهم. يعني هي بتميز اكتر بالصوت يعني. يعني هي والاكتيفيتيز بتبقى طبعا. في البيت، والجدة مثلا لو دخلت البيت أو خبطت، فالجدة بتنادي عليها أو كده، فهي بتقدر تعرف من خلال صوت الجدة. وطبعا لما يبقى في اتصال يعني مثلا بالايدين او الشيل او كده، بتبقى عارفة طبعا مين ده ومين ده يعني. تمام، يعني برضو بتدعم معرفتها للصوت من خلال الاتصال الجسدي. بالظبط كده، يعني هي بتحاول تعرف الاشخاص الايام دي بالملمس، بالوش، بكده يعني. تمام. Okay, Martha, she answered that when Mariam stay at home and one of the grandmother come to home, she know who is it by her voice. And also nowadays she start to also know who is that by tactile and by like put her hand on face to know who is that. So she know like that she is Nana, because Nana played with her and loved to sing with her. Great. Good. That's a great example. You worked very hard to explain about your daughter. Good job, Mom. تحية حضرتك جدا على شرح وملاحظة ووصف حضرتك لمريم، أحييكي بجد. شكرا the يا ميس idea ماشي. is that your daughter is learning about grandmother in many positive ways, right? So she knows. Probably the same thing is true when you take your daughter. Hello. Go ahead. Please again. Okay. مي كان في أستاذة ماري عايزة تشارك معانا في حاجة؟ Hello. Okay, so I was listening. اوكي، معانا مشاركة. طيب اتفضلوا. أيوة اسمي أنا جرمين. أنا كنت عايزة أشارك في التواصل بخصوص محمد علاء. محمد علاء إحنا طبعا بنستخدم مع الطفل التواصل الكلي، بنستخدم معاه الإشارات المرئية، بنستخدم معاه كلمات جيشتالت، بنستخدم معاه التكنولوجيا، بس هو أكتر حاجة بيفضلها هي الإشارات المرئية. شكرا لي. شكرا أستاذة جرمين على مشاركتك. Marcia, also we have Mrs. Jermine from NIDA. Also, she wants to share about her student Muhammad, that he loved to communicate and using with him total communication. But he really preference or like to use sign language. Nice. Understand sign language. So now what we're talking about, thank you for sharing. Now we're talking about sort of the next circle of school, right? So we've talked about the family, grandmother coming, the child is beginning to learn who the grandmother is, they play together, they have that relationship that you all have with your daughter or son. So those of you in the audience know that that child begins from relationships by reaching out from a tiny little point to the family, right? So we're talking about family as relationship.
احنا هنا دلوقتي هنتكلم او بنتسع في الدوائر بتاعتنا من ان احنا بدأنا بالكلام عن الطفل ذات نفسه، وان احنا عرفنا مواطن القوة ومواطن الضعف والحاجات كلها البروفايل بتاعه، واتسعنا الى الأسرة او الأسرة الممتدة، وعرفنا مثلا ان هو بيحب الجدة، بيحب اشخاص معينين من العيلة والأنشطة اللي هو بيمارسها معاهم. دلوقتي هنتسع لدائرة أكبر اللي هي دائرة المدرسة، الدائرة الأوسع أو الأكبر من الدوائر السابقة. And now what the teacher is talking about is the school. So now your child becomes school age, they're ready to go to a school. School may be center, it may be a school, it may be a nursery, it may be daycare. But the fact is that you're going beyond the family to something different. احنا هنا بنتكلم عن الدائرة الأكبر، ان احنا خرجنا عن الأسرة المقربة أو الأسرة الأساسية للعائلة الأكبر والأقارب. هنخرج للولد كبر أو ابننا أو بنتنا كبروا ويقدروا دلوقتي إن هم يدخلوا المدرسة. هنا بتوضح إن المقصود بكلمة المدرسة مش المدرسة العادية، لكن ممكن احنا يكون قصدها إن هي يكون سنه جه المدرسة، الحضانة، رعاية أو مركز التأهيل أو حتى المراكز أو الأماكن اللي بياخد فيها جلسات التأهيل والتعليم. فهنا مفهوم المدرسة بالنسبة لنا مش مجرد بس مدرسة اللي هي مدارس الحكومة أو المدرسة الحكومية، لكن هي قصدها المفهوم الأعم والأشمل لخروج ابننا لمجتمع أكبر عن العائلة والأسرة. Thanks, Maya. So now we're talking about the child going to school, and now the child is learning new relationships with his teacher, and the child is also learning to communicate in different ways. احنا دلوقتي خرجنا عن الأسرة أو العائلة وخرجنا للمدرسة، فهيتعامل مع أشخاص أغراب إلى حد ما بالنسبة له زي المدرسين أو أخصائي التأهيل، وهيبدأ فيه برضو إيجاد أنماط التواصل المشتركة معاهم إزاي إن هم يفهموه وهو يفهمه. So when the child goes to school or goes to the center, it's up to the parent to say to that teacher, this is my son, this is what my son likes, this is how my son communicates. أما بنيجي نخرج بابننا لمركز التأهيل أو للمدرسة أو لأي مركز ابننا هيلتحق بيه، بيبقى مهم جدا كولي أمر إن أنا أخرج أقول ابني بيحب كذا، بيتواصل بهذا الشكل، بقدراته بهذا الشكل، أو أوصف ابني بالشكل الإيجابي أو بالوصف أو البروفايل بتاعه الدقيق. And then there's a relationship between the teacher and the family because they share the same ideas about the child. إن إحنا هنا بنخلق أو بنبدأ تكوين روابط علاقات ما بين ولي الأمر وما بين المدرس أو أخصائي التأهيل، إن إحنا نبدأ نعرفه المعلومات اللي عندنا. إن إحنا ولي الأمر هو زي ما إحنا بنقول دايما هو المعلم الأول أو هو الأساسي أو الدائرة الأساسية للابن، فلازم إن إحنا هو أكتر واحد عارف ابنه، فبيشارك هذه المعلومات مع المدرس أو أخصائي التأهيل، فيبدأ في خلق روابط وعلاقات ما بين الأب أو الأم وما بين المدرس والأخصائي ومعانا الطفل. So now it's important for the family and the teacher to be able to share information about new communication and new likes and new dislikes so that the profile of that child is the same in the family and in school. بيبقى مهم جدا ان ولي الامر يعمل شير او يعمل مشاركه لكل المعلومات اللي عنده ومعرفته بابنه مع المدرس او الاخصائي اللي هيشتغل مع ابني او بنتي في المركز او المدرسه او اي حضانه، ان احنا نشترك كلنا في البروفايل بتاع ابني او بنتي، ده هيساعد في الشغل معاهم.
Does anyone have any questions, Mai? في أي حد عنده تساؤل أو استفسار حتى الآن؟ يا ريت يبقى في مشاركات أكتر وتفاعل أكتر، منتظرين مشاركات حضراتكم. لو في أي حد عنده تساؤل أو تعليق أو نقطة غير واضحة يا ريت يقول. No. No questions? Okay. So what's important here is to think about who my child is. And as your child grows from in the home to family to school, we have to change the description of that child as he learns more. إن إحنا دايما هنا زي ما إحنا بنتكلم إن إحنا بوصف ابننا مش بيفضل زي ما هو على طول، لا، زي ما ابننا بيكبر البروفايل زي ما اتفقنا المره اللي فاتت البروفايل بتاعه بيتغير. ممكن الحاجه اللي هو كان بيحبها ما بقاش يحبها بعد كده، او بعد ما كبرت قائمه المفضلات اتغيرت، او قائمه الغير مفضل بقى اتغير، او قائمه الانشطه. فبالتالي البروفايل ده بيتسع معانا مع نمو الطفل و هو بيكبر في السن. فبالتالي البروفايل لازم برضو يبقى يعني بنعمل شير للبروفايل ده مع المدرسين والتغيرات اللي بتحصل مع المدرس او الاخصائي اللي بيشتغل مع ابني. So some examples would be that when the child starts going to school, the child learns a new routine, and that child is able to use that routine at home now for the first time. That's a change in behavior for that child, learning a new routine. لما ابننا بيخرج لمركز تأهيل أو مدرسة أو حضانة فبيتعلم روتين وأشياء جديدة، بيبقى ليه نظام وسيستم مختلف. بيبقى مهم جدا إن الروتين الجديد والحاجات الجديدة اللي هو بيتعلمها في المدرسة إن هي برضه تطبق في البيت، أو يبقى فيه روتين برضه بيدعم هذا الروتين بتاع المدرسة في البيت. So for example, some of you have said the child does not like the doctor, does not like to go to different places. يعني كمثال مثلا ان احنا ما حد كان شارك معانا ان ابني او بنتي ما بيحبش يروح العيادات او ما بيحبش يروح للدكاترة او في اماكن معينة ما بيحبش يروحها. So we know that your child does not like to go to the doctor, but he has to go, right? It's necessary to go to a place where your child does not like. احنا عارفين مثلا دلوقتي ان انا ابني ما بيحبش ان هو يروح للدكتور او العيادة، ولكن دي حاجة مهمة او مكان مهم لازم ان هو يروحها او مضطر ان هو يروحها. So when the child goes there, it's important for you as his parent to be able to describe to the doctor the changes that your child has made as he grows up. بيبقى مهم جدا برضو انا كولي امر ان انا لما بخرج بابني او اروح للدكتور انا برضو لازم اوضح للدكتور او الدكاترة اللي بيتعاملوا مع ابني ايه التغيرات اللي بتحصل، ايه الحاجات اللي بتحصل مع ابني، ايه الحاجات اللي برضو الانماط اللي بتتغير عنده، سلوكياته، الحاجات اللي بيفضلها. لازم برضو ان انا اديلهم هذه المعلومات والبروفايل بتاعه للدكاترة اللي هم بيتعاملوا. So for example, your child is beginning to walk by himself. مثال مثلا ان ابنك بدأ او ابني او بنتي بدأوا ان هو يمشي لوحده. But when he gets to the doctor, he's very afraid, so he crawls into your lap and does not move. برغم ان مثلا ابني او بنتي بيقدروا يمشوا لوحدهم، ولكن لما بنيجي نقرب من عيادة الدكتور فبيبدأ ان هو يبقى يعني بيتشعلق فيا ويبقى ان هو عايزني اشيله وحاسس بخوف جدا من التواجد في عيادة الدكتور. But part of your information needs to be shared to the doctor by saying he almost walks by himself now. He now likes fruit. He didn't like fruit before, and he has good communication
hand over hand. So it's your job to talk to people outside your school environment about who your child is in a positive way. ان احنا لازم برضو ان احنا بنأكد على معلومة ان احنا نعمل نتكلم عن ابننا بالطريقة الإيجابية برضو مع الدكاترة، وبنوضح لهم ايه التغيرات اللي بتحصل، ايه الحاجات اللي هو كان بيحبها او بيحبها، واوضح له دايما التغيرات اللي بتحصل في ابني من خلال نموه ومن خلال عملية النمو بتحصل. اوضح للدكاتره ايه الحاجات اللي هو بيخاف منها او بيقلق منها، اوضح للدكتور تواصل ابني ازاي، ابني بيتواصل ازاي. بوضح للدكتور كمان ان انا ممكن يستخدم حاجه محببه او اربط الحاجات المحببه بالمكان اللي هو غير محبب. احاول ان انا احبب ابني في المكان، احاول اوضح للدكتور ازاي يفهم ابني بطريقه ايجابيه. Because that doctor does not have the same relationship with your child as you do, and it doesn't need to, but it's your job to advocate to that person who your child is now, because he probably knew him as a young baby who cried, and now that baby is now 4 years old, has made a lot of gains and a lot of successes. So it's important for you to advocate, as I said, very positive ways to another person who your child is now. هنا مارسا بتتكلم على نقطة مهمة جدا جدا جدا، ان انت ازاي كولي امر ان بابا وماما ان انت تكون عايزة اقولها بشكل اوضح مناصر او مدافع عن حقوق ابنك. يعني ايه تدافع عن حقوق ابنك؟ ان انت لما نيجي نروح مثلا لعيادة الدكتور وتلاقي الدكتور بصراحة بيتعامل مع ابني او بنتي ان هو مجرد طفل بيبكي، ايه ده هو عنده مشكله صحيه وعلى طول بيبكي، فما بيبقاش قادر يستوعب ان البكاء ابني او بنتي ده ممكن يكون وسيله من وسائل التواصل او التعبير عن انفعالاته ومشاعره. فان انا اوضح له لازم ان انا كولي امر ان انا لا، هو ممكن يكون بيعيط علشان خايف، او ممكن يكون بيعيط علشان انت بالنسبه له شخص غريب، او ممكن يكون بيعيط علشان خاطر جعان او عايز شوكولاته او عايز حاجه محببه معينه. فلازم توصل للدكتور او الشخص المتعامل مع ابنك او بنتك ان لا، هو انا ابني حد قادر، انا ابني عنده قدرات ومميزات كتيره، وان هو حتى لو البكاء ده ممكن يكون غير مفهوم، ولكن هو لا، هو ليه معنى وممكن يكون عايز كذا كذا كذا. لازم اتكلم بايجابيه مع الاشخاص اللي حواليه او نتعامل معاهم عن اولادنا. يعني لو ملاحظين معايا معلش، لو ملاحظين معايا ان احنا بنبدا تدريجيا بنتسع ل بالدوائر بتاعتنا، من مجرد الاسره في داخل المنزل للعيله للمدرسه، خرجنا للدكتور. وان انت ازاي كولي امر تكون مؤمن بحقوق ابنك وقادر على الدفاع عنها، وان انت الافكار السيئه او الافكار السلبيه عن اولادك. Okay, Marcia. Thank you, Mai. So the last area is the area called community. And we're talking about that when you talk about your child liking to go someplace or liking to go outside. That's really community. لما بنيجي هنا نشوف بقى الدايرة اللي بعد المدرسة هي دايرة المجتمع. في دايرة المجتمع لما جينا اتكلمنا مثلا عن ان ابني او بنتي بيحب يروح خارج المنزل، مثلا بيحب يروح الجنينة او يروح الملاهي او يروح المول او يخرج بره عن اطار المنزل او العيلة، الاماكن الخارجية، التعامل مع الاشخاص الخارجية. So when you talk about your child being part of the family and then going off to a center to learn new things, your child is also participating in many community activities. برضو ان احنا زي ما
نلاحظ الدوائر ان احنا دايرة الأسرة الأولية، وبعد كده دايرة المركز التأهيلي أو المدرسة، وبعد كده خرجنا لدايرة المجتمع، وان هو ازاي يقدر ان هو يشارك في المجتمع ببعض الأنشطة أو يشارك في بعض الأنشطة الخاصة بالمجتمع من حوله. So as your child gets older, they're going to learn more things about their world beyond the family. They're going to create new relationships with people that are less familiar. كل ما ابننا بيكبر دايرته بتوسع، معرفته بتوسع، القدرات والمهارات بتكبر معاه، فبالتالي ان احنا لازم نتسع معاه في الدايرة دي والمعرفة دي، نخرج من الأسرة للمدرسة للمجتمع والحاجات والأنشطة اللي هو يقدر يمارسها في المجتمع. So community activities might be going to the park. Community activity might be going to shop, going to the grocery store. It might be going to a special museum. So as your child gets older, we want to expose your child to activities that they really like versus not like. كل ما ابننا أو بنتنا بيكبروا بنبدأ نشارك معهم في المجتمع، أو بيخرجوا من دايرة الأسرة، دايرة حياتهم أو الدايرة بتاعتهم بتكبر وبتوسع. هنا الأنشطة اللي في المجتمعية اللي هي بتتكلم عنها، هي بتتكلم أكتر عن ممكن أنشطة المجتمع ده أو المشاركة المجتمعية دي، ممكن مثلا إن هو يروح للسوبر ماركت، أو يروح للمول، أو يعمل شوبينج، أو إن هو يروح للأماكن المفضلة اللي هو بيروحها، إن هو يروح مثلا للفكهاني أو بتاع الخضار علشان يشتري، ان هو يروح مع باباه او مامته. ده ممكن تكون حاجه بتبقى ممتعه بالنسبه له، ان هو يروح يشتري حاجه من السوبر ماركت او المحل اللي جنبيه. ده من الانشطه المجتمعيه اللي ممكن، او الانشطه اللي ابني او بنتي لما بيكبروا ممكن يشاركوا فيها وتكون حاجه محببه ومفضله بالنسبه لهم. So as you do more of those activities in the community, your child is going to learn through repetition the words grocery store, the words swing, the words park, the words flowers. So the more often you take your child to those community-based activities, the more they will learn and anticipate what's next in the activity. أما بنيجي مع تكرار خروج أولادنا مثلا ومشاركتهم لهذه الأنشطة، يعني مثلا لو جينا نتخيل إن إحنا في عادة معينة، مثلا بعد يوم الجمعة بنروح نشتري طلبات البيت مثلا من السوبر ماركت اللي جنبينا، فما بيبقى تكرار هذا النشاط ده بيعلم ابني مهارات ومفاهيم اكتر، زي ان هو هيبدا يعرف مثلا ان يعني ايه سوبر ماركت، يعني ايه فكهاني، يعني ايه اشتري، يعني ايه ادفع، اخد، يعني مهارات و أنشطة مختلفة ومفاهيم مختلفة بتتسع كل ما بخرج بابني عن نطاق البيت إلى المجتمع الخارجي. Can we go to the next slide, please? I just want to review one thing on the next slide, I think. So we've talked about this. We're going to go to the next one. And this is what we talked about in terms of your child coming to school in that circle. Your child has gone from child to family to school. So we have reviewed what's important for you to talk to the staff about your child. احنا من خلال ملاحظتنا للسلايد اللي فات عن الدوائر المتداخله دي، وعرفنا ان ان كل ما ابني بيكبر بيبدأ الدايرة دي بتتسع، وازاي ان انا بخرج من طفلي من مجرد الأسرة المقربة او الأسرة الأساسية للعائلة الأكبر إلى المركز التعليمي، وازاي ان انا لازم اعمل علاقة مع أخصائي التأهيل أو المدرس سواء في مدرسة أو مركز تعليمي، وإزاي إن أنا أعمل معاه الشير للمعلومات والبروفايل اللي أنا كونته عن ابني، سواء مواطن قوة، سواء المفضل والغير مفضل، طرق تواصل. So the question is, when you send your child to a center
a daycare, a nursery, or school, what is it that you want your child to learn when they go there? What goals do you have for your child? احنا هنا مارسا بتسأل سؤال عن اما بنيجي نروح لمدرسة او مركز تعليمي او عيادة او اي حاجة بتقدم خدمات تعليمية وتأهيلية لأولادنا. هي هنا بتسأل ايه الحاجة اللي انت عايزها كولي امر ان هو يتعلمها، او ايه الحاجة المهمة اللي انت محتاج ان ابنك يتعلمها من هذا المكان او من هذا السنتر او المدرسة. So give me some ideas. حضراتكم some ideas. حد يدينا فكرة ايه الحاجة اللي هو بيبقى كولي امر ان انا عايز ابني او يتعلمها في المركز او المدرسة اللي هو هيروحها. مس مي، رحاب معاكي. اتفضلي. ممكن اشارك؟ اتفضلي يا استاذة رحاب. طبعا في بعض اولياء الامور بتدينا اهداف او بتدينا شويه طموحات ممكن تبقى بعيده عن قدرات او امكانيات الطفل. فانا في الحاله دي بحاول ان انا اوصل لهم تدريجي حسب قدرات الطفل، ببتدي من حاجه حسب مستواه وبعدين نقول لهم هنمشي واحده واحده مع بعض ونشوف طفلنا هيوصل لانهي مرحله. لكن عاده يعني من ناحيه التخاطب بيبقى ولي الامر هدفه يقول لي انا ابني عايزه يعبر عن نفسه، عايزه يرد عليا، عايز يعبر عن احتياجاته الاساسيه، ولو هو بيتكلم يقول لي انا عايز كلامه يبقى اوضح من كده. يعني حضرتك بتشاركي خبرتك من خلال اخصائي تخاطب ان اغلب يعني اولياء الامور كتير بيبقوا جايين يطلبوا من حضرتك ان هو عايز ابنه او بنته يعبر او يتكلم بشكل واضح او يتواصل بشكل واضح. تمام. شكرا يا استاذة رحاب. Okay, Marsha, we have here her comment from Mrs. Rehab. She is a speech therapist. She talking about her experience as a speech therapist that most of the parents come to her to they want their goal or they want to the main goal for them is make her son or her daughter to speak and to have a good communication way. That's her experience. Okay, great. What a great goal. Great, good goal. شكرا يا أستاذة رحاب على مشاركة حضرتك. ممكن برضو نستقبل مشاركات أولياء الأمور عن كولي أمر. كولي أمر أنت محتاج إيه من ابنك أو بنتك إن هو يتعلم أساسي كنت عايزة أسأل مركز سؤال قبل. أستاذة ميري. كنت عايزة أسأل سؤال، أشارك بسؤال قبل. هاي مرسى. مشاركة حضرتك. Hi Martha, I have a question. Yes. Sometimes some parents they want their child use the verbal language and don't want to another ways in communication. But the child like or prepare tactile the cards like this. What do you say? ممكن أترجم لحضرتك أستاذة ميري، ما أترجم للآخرين للمشاركين معانا. أستاذة ميري كانت بتعلق أو بتسأل مارسا دلوقتي إن بعض أولياء الأمور بيبقوا رافضين أو بيبقوا عايزين ابنهم إن هو يتواصل بالتواصل اللفظي فقط أو استخدام اللغة اللفظية فقط في التواصل. وبيبقوا رافضين ان هم يستخدموا مثلا ان ابنهم يتعلموا لغه اشاره او يتعلموا لغه تواصل لمسيه. فهي كانت بتسال مارسا ايه اللي ممكن يحصل في هذه الحاله. Also I want to share a comment from Mr. Muhammad Muhammadi that he also for his opinion that he wants his son to have like a good communication relationship with the others, that he can
he wants his son to communicate in simple way with his peers and with others, and the other can understand him and interact with him in good way. Great. And that's a goal that we all have for our children, right? Is that they learn how to communicate. In whatever way is possible, that's what we want to teach. Good communication. من خلال تعليق حضرتك يا أستاذ محمد محمدي إن هو ده بيبقى هدف أساسي للجميع، إن إحنا عايزين أولادنا إن هم يقدروا يتواصلوا بشكل إيجابي وجيد مع الآخرين بأي طريقة تواصل. Sorry, Marta, there was like a question from Miss Mary about Yes. when the parents want use just one way to communicate. Yep. Right. I was going to say that second. So good question, Ms. Mary. So it's always possible that a child will learn to speak, but it's also likely that the child will learn alternate ways of communication, including their tactile sense. هنا مرشا بتعلق على تساؤل ميس ميري بخصوص عن التواصل اللفظي، ان بيبقى مهم جدا ان بيبقى في بعض الاطفال فعلا عندهم او لديهم الامكانيه ان هم يتواصلوا لفظيا مثلا، وبيبقوا محتاجين بعض الدعم والتشجيع او الحصول على جلسات تخاطب اكتر. وفي برضو بيبقى من أولادنا بيبقى طرق التواصل الأفضل بالنسبة لهم هي الطرق اللمسية أو التواصل اللمسي. So let me use the example of chocolate, right? So mom has the chocolate in her hand. The child receives the chocolate. She's hearing chocolate, but she's understanding it tactilely, that the child receives the object in her hand. That's tactile communication, right? So I'm listening to the word, but I'm touching it and I'm communicating, I want that, I want chocolate. That's using an object to communicate. هنا مارتا بتوضح مثل اللي هو المثل الخاص بالشوكولاتة، إن ابني أو بنتي سمع كلمة شوكولاتة، فسمع الكلمة، الأم اديته الشوكولاتة في إيده، فبدأ يبقى في تواصل لمسي. يبقى هنا أنا سمعت كلمة اللفظية شوكولاتة ومسكت الشوكولاتة في إيدي، وما جيت بدأت أقرب الشوكولاتة لبقي، أو إن هو كابني أو بنتي إن هو يقرب الشوكولاتة وياكلها، فده شكل من أشكال التواصل اللمسي. ان في شيء مرجعي اللي هو الشوكولاته، بدا يبقى فيه خلاص احنا متفقين او عارفين ان الموضوع اللي داير دلوقتي عن الشوكولاته، انا عايز شوكولاته كطفل، فالام عرضت انت عايز شوكولاته او انت عايزه شوكولاته، فبدات البنت تنتبه او تظهر علامه على رغبتها بالشوكولاته، وبدات ان هي تمد ايديها، او الام مجرد ما اديتها شوكولاته خلاص مسكت الشوكولاته في ايديها وعرفت ان هي دي كلمه شوكولاته، او منطوق كلمه شوكولاته هي بالربط بالشيء او الاوبجكت اللي في ايديها اللي هو الشوكولاته، وبدات تاكل. فده شكل من اشكال التواصل. So another example, thank you, Maya. The other example is a child can communicate when they're wanting a drink and they point or they hold the cup. That is basic communication. I might say, you want a drink? And I might sign drink. So my child is now learning the object representing drink and the gesture, sign, drink. So that's using their voice in a different way. They're communicating through their hands and sign. احنا هنا بنتكلم ان احنا ازاي ان احنا نربط ما بين اللغه اللفظيه اللي احنا بنتكلم، اللي احنا مثلا بنقول ابننا انت عايز تشرب وبديله الكوبايه في ايده، وفي نفس الوقت بديله اشاره اشرب، فبقول له اشرب وبعمل له اشاره اشرب،
وفي نفس الوقت معاه الاوبجكت نفسه او الشيء الدال على الشرب او الحاجه اللي بيستخدمها في الشرب اللي هي الكوبايه بتاعته. فهنا احنا بنعمل زي نمط تواصل او بنستخدم اكتر من وسيله تواصل مع ابني او بنتي علشان يقدر ان هو يعبر ويفهم ويبقى عنده طرق تواصل مختلفه. مستر محمد محمدي حضرتك رافع ايدك، حضرتك عندك سؤال؟ Okay, so what I'd like to do is actually, I have a video, Mai, that's perfect for this conversation. So I'd like to ask Dr. Nashua to stop sharing the video, sharing the screen, and maybe I can do the video and we can share the screen for video. مارسا معاها فيديو دلوقتي هتعرضه علينا عن التواصل، وهنبدأ دلوقتي في عرض الفيديو. I'm going to try to find the video. Okay. لو في أي حد عنده أي تساؤلات أو أي تعليقات يا ريت ممكن تكتبوها لنا في الكومنت وهنتناقش فيها مع بعض. Hello. Good morning. Does anyone have questions as I'm looking for the video? يا مستر محمد. ايوه. اتفضل حضرتك معانا. يعني انا عايز اسال وسائل الحمايه المقترحه في ظل الظروف الحاليه اللي هي الكورونا، لما نيجي نرجع ان شاء الله في مقترحات عند مرسى بالنسبه للطلاب او للمعلمين في التعامل مع الاولاد دايركت، اللي هيبقى اتصال مباشر ما بينهم؟ اوكي تمام، ممكن على اخر المحاضره كده نشوف اقتراحاتها، ان هي موضوع كبير قوي مستر محمد. طيب. عملوا تدريب هناك علشان ازاي يدربوا المدرسين على الشغل مع الاطفال بعد كورونا، فمعلومات حاجه كتيره قوي. فممكن على نهايه اللقاء النهارده هنشوف كده لو هي هينفع تشارك معانا هذه المعلومات ولا لا. ان شاء الله. شكرا. What was the question? Mr. Muhammad was asking about a big topic about Corona and what he can do as a class teacher when the students come back to school, and about the protective way that they can do and use it with the student in the class. Okay. And I told him maybe in the last part of our meeting, because it's a very big topic. Okay, so I have a video. I don't know. I got to find how to share. What do we have today? The screen. What activity do we have today? حضراتكم شايفين معانا الفيديو؟ Oh no. All right, so Natalie, would you like the first time to check out? I want people to notice the use of objects in the video. عايزين نلاحظ في الفيديو استخدام الأشياء أو استخدام الأشياء اللمسية أو المجسمة في هذا الفيديو. So we have M-I today. Nice job checking it out with your eyes and your hands. Hands? Yeah. Here we are. M-I. Yeah. There's our ball pit ball. Yeah. Look how you're doing it. Yeah. Yeah. Thank you, Pam. And last but not least, Mr. Martin, we have our SMI, our ball pit ball. Let's find it. SMI.
me. All right, so our activity today is SMI. Can you repeat it? Okay, so I would like people to describe the activity and the communication for these students. Marcia, can we What play did you it see? again? Oh, sure. All right, it's gonna be for meeting. With a song. Should we sing our hello? Oh, this is a different video. All right, let's Sorry. sing. Should we sing with you? Yeah. Okay. Hello, everybody. اوكي هي دلوقتي انا طلبت منها ان هي تعيد الفيديو اللي فات. طلبت مننا ان احنا نلاحظ استخدام المدرسه للعناصر اللمسيه او الاشياء المرجعيه للنشاط اللي هتقدمه للاطفال. All signed into meeting today. I can't find the video on mine. This is it. What do we have today? So notice that the staff are signing. Today we have. Okay. All right. So okay, you can comment. No, I like more things. Oh, nice job. This one? So have I today. Nice job checking it out with your eyes and your hands. Here? Yeah. Here we are. Yeah. There's our ball pit ball. Yeah. I love how you're doing it. Yeah. Yeah. Thank you, Pam. Last but not least, Mr. Martin, we have our SMI, our ball pit ball. Let's find it. SMI. To me. All right, so our activity today is SMI. Okay, thank you, Marta. Sure. Can we comment on the video? Oh, yeah. What did people see? What communication was there on the video? هي حابة تسمع آرائكم أو تعليقاتكم بالنسبة لهذا الفيديو اللي احنا اتفرجنا عليه. إيه طرق التواصل المستخدمة وإيه اللي شفتوه في الفيديو؟ في حد هيشارك معانا؟ ممكن أشارك ولا؟ اتفضل اتفضل مستر سمير. Hello, Martha. Hi, Samira. How are you? I'm fine. How are you? I'm good. I'm good. I'm happy to see you. Happy to see you too. Thank you. Hi. The video was not clear, but I saw teacher use verbal or speech and tactile card, and the student use voice, and he can catch the card. Mm-hmm. Right. So the cards were all tactile, right? Samir, the cards were all tactile. Yes, tactile. Right. Yes. Is that
And does that communication work for those children? Do you think it's helpful to have tactile representation? Is that good? I think yes, it was good. The reason I'm asking is the children are totally blind, right? So they need tactile symbols in order to understand the meaning of the word. Tactile Yeah. symbols help them listen to the word and touch it, right? Yes, I think this like we use another ways to help the student to speak if he can. That's right. But if a child's nonverbal, the first way to begin is to help them understand this object means this by their hearing, and over time, maybe they will speak. But this is beginning communication using tactile objects. Yes, it will be easier. I hope. ممكن أترجم. Maya, do you want to translate? Please. I'm sorry, the network not اوكي not good. على الفيديو ان من خلال ملاحظته على الفيديو ان تم استخدام طريقه لمسيه او عنصر لمسي للتعبير عن النشاط اللي هيتم القيام بيه، وكان العنصر اللمسي ده هو الكوره. ومارسا كانت بتتكلم معاه او سالته عن رايه، هل من وجهه نظرك تفتكر ان المعنى وصل ل او المفهوم وصل للاطفال او الطلاب من خلال هذا العنصر المرجعي ده؟ فهو قال لها فعلا هو في البعض عبر عن فهمه او ادراكه لهذا المعنى من خلال استخدام اللمس او لمس الكوره او مسكها. وان برضو كان في تعليق تاني ان المدرسه كانت بتستخدم اكتر من طريقه، ان هي برضو في البعض منهم عبر صوتيا عن النشاط، وفي البعض كان بيستكشف العنصر المرجعي للنشاط اللي كانوا هيقوموا. So the idea of the video is that children are learning how to communicate using their voice a little bit, but more often using objects and listening to the language. So they're hearing the language, but they're using their hands to communicate. هي بتتكلم هنا ان الفكره في الفكره في الفيديو او الفكره من وراء الفيديو ان هي بتوريكم ان احنا بنستخدم اللغه اللفظيه في الكلام. هي المدرسه كانت بتتكلم او بتعبر لفظيا عن النشاط اللي هيقوموا بيه، استخدمت كمان معاهم الاشياء اللمسيه او العنصر المرجعي للنشاط اللي هم هيقوموا بيه، استخدمت معاهم كمان الاشاره والاشاره اللمسيه او hand under hand. So the purpose of this video is to show morning circle where the children are getting information about the next activity. So the next activity is called SMI, and each student is learning the name of SMI by taking a turn to touch the objects. هي بتوضح الفيديو ده كان خلال ايه. هو ده كان خلال وقت الدايره. خلال وقت الدايره كانت المدرسه هنا في الفيديو ده بتقول لهم ايه النشاط اللي هيقوموا بيه بعد انتهاء وقت الدايره، وهو نشاط اسمه SMI. اعتقد ده SMI Sensory Motor Integration. او ان هم هيروحوا غرفه التكامل الحسي، وان غرفه التكامل الحسي العلامه المرجعيه بتاعتها هي كانت الكوره، ان هو بيبقى فيه زي حوض مليان كور. فالعلامه المرجعيه لغرفه التكامل الحسي عندهم هو الكوره، فبتكلمهم عن النشاط اللي هيقوموا بيه بعد كده بعد انتهاء وقت الدايره، ان هم هيروحوا لغرفه التكامل الحسي واستخدام اكتر من وسيله لتوصيل المعلومه دي مع الاطفال. Okay.
So any questions or responses? Also, there is a comment from Ms. Heba Nasser that she thinks that the teacher was tactile or using sign language, the letter yeah. I'm trying to figure out how to describe it. That she thinking about SMI, that yeah, SMI to give like finger spelling to the student. That the word that writing on the card. Right, that's right. And usually we don't use finger spelling, but there's no other way to describe SMI other than those words. Typically, we do not use finger spelling all the time, just in that one activity. هو مع الأطفال الصغيرين دول ما بنقدرش نستخدم على طول اللي هو نستخدم الفينجر سبيلنج أو الهجاء الإصبعي أو اللي احنا نقول لهم على الكلمة بالحروف بتبقى صعبة عليهم، ولكن هي كلمة SMI بيستخدموها الثلاث حروف دول اختصار اللي قلنا sensory motor integration اللي هو التكامل أو نشاط التكامل الحسي، فكلمة كبيرة فاختصروها في الثلاث حروف SMI، فعشان كده هم بيقدموها كنشاط أو بتقول لهم التعبير عن النشاط العام إن هم هيروحوا غرفة التكامل الحسي بعد انتهاء من وقت الدائرة. And the other idea is that the teacher is using total communication. So she's using her voice, she's using objects, and she's using tactile communication and simple sign. So that's a nice description of how the teacher is communicating with the students using total communication. من خلال هذا الفيديو لاحظنا ان هي المدرسة بتستخدم معاهم التواصل الكلي أو أساليب التواصل الكلي. هي استخدمت صوتها أو اللغة اللفظية، استخدمت الإشارة والإشارة اللمسية hand under hand إن هي تقول لهم عن النشاط أو العنصر النشاط اللي هم هيعملوه بعد كده من خلال hand under hand. استخدمت برضو معاهم التاكتايل object العنصر اللمسي المرجعي للنشاط وهو الكارت عليه كورة. فهنلاحظ هنا إن هي استخدمت أكتر من وسيلة تواصل لتوضيح المفهوم والمعنى للطفل إن هو هيعمل إيه بعد كده أو النشاط اللي جاي. Any other comments or questions? في أي تساؤلات أو في أي كومنتات حد حابب يعبر عنها أو عايز يعلق عليها في من خلال مشاهدته للفيديو اللي تم عرضه؟ أي حد حابب يشارك معانا في تعليقه على الفيديو اللي تم عرضه؟ Okay, Marsha. Okay. Okay, May, the total communication helps the child communicate. ميس ميري علقت معانا ان هو قد ايه ان استخدام التواصل الكلي وان المدرسه ما استخدمت التواصل الكلي في النشاط او توضيح المفهوم والمعنى، قد ايه ده هيساعد ابننا او بنتنا فيما بعد ان هو يتواصل بشكل ايجابي ويوصل له المفهوم برضه. شكرا ميس ميري. So the idea of this video is to show a few students learning how to communicate and also to assess whether the child actually likes the activity, SMI. For example, if the child did not like the activity, they may have said, they might have taken the card and said, no, thank you, I don't want to do it, right? So we're assessing whether they understand whether they understand the activity. We also are looking at their attention to the idea because they're all sitting very nicely. So we're looking at their strength in terms of being able to attend. من خلال الفيديو قدرنا نعرف مثلا
ان طرق تعبير الطفل عن هل هو حابب الاكتيفيتي او لا. يعني مثلا هنلاقي هنا ان هو لو ما كانش حابب النشاط ده كان ممكن قوي ان هو يمسك الكارت يبعده، او يعني لو هنقول مثلا لو هو عنده قدرة على التعبير اللفظي هيقول no I want، يعني انا مش عايز النشاط ده، او ان هو سوري يعني في الكلمة دي هيمسك الكارت وممكن يرميه او يبعده. فده كده هقدر اعرف ان هو مش بيحبه. لكن ان الطفل قدر ان هو او تقبل ان هو يستكشف العنصر المرجعي للنشاط، او ابدى صوت او ابدى فرح او ابدى تعبير جسدي ان هو ما عندوش مشكله مع النشاط، فده ممكن يكون ده دلاله على ان هو بيحب نشاط اللي هو التكامل الحسي، ذهاب لغرفه التكامل الحسي. Okay, Marta. Okay, so I think I'm going to stop this lecture and open it up to questions that people have related to anything else. يعني أنا فوجئت برضه إن الوقت عدى كده، بس إحنا ممكن نتوقف حتى في النقطة اللي إحنا واقفين عنها دلوقتي ونستقبل تساؤلات أو نقاشات لو أي حد حابب إن هو يسأل عن حاجة أو يتناقش عن حاجة بالنسبة لأولاده، أو حتى التلاميذ بيتعاملوا معاهم. طيب ميس مي ممكن أسأل سؤال؟ اتفضلي حضرتك. أنا مامة مريم. طيب أنا كانت عندي طبعا مشكلة اللي هي بتاعت إن مريم بتكره العلاج الطبيعي وما بتحبش تروح المكان هناك وبتقعد الساعة كاملة يعني عياط وغضبانة وكده. أنا يعني مش عارفة أعمل معاها إيه في قصة كمان موضوع حضرتك عارفة أكيد المشي والوقوف، وحاولنا في القصة دي، بس يعني هل في يعني أي طريقة نخليها مثلا إنها تحب الموضوع أو ما تبقاش رايحة متضايقة قوي كده، يعني بحيث إن ما يبقاش يعني روتين ممل بالنسبة لها. بس. We have here Mrs. Samah talking about Mariam, that she have a problem that Mariam didn't like to go to physical therapy, and when she there, she cried and screaming, and she didn't like to do the activity during physical therapy. She didn't like to stand or walk or anything, and this is necessary for her to get this service or to go to physical therapy. So what she can do in this part, how she can make her like to go there and stop crying. It's hard to like physical therapy sometimes, right? A lot of our students do not like physical therapy. So what do you go with her and do you stand with her or are you separate? هل حضرتك بتروحي معاها بتبقي واقفة معاها في النشاط ولا حضرتك بتدخليها المكان وبتخرجي؟ لا بنبقى موجودين معاها يا أنا يا باباها. She is with her mother or father during the physical therapy session. And they're actually with her physically, standing with her or sitting with her? Are they together? يعني حضرتك بتبقي قاعدة جنبها في تلامس أو تلاصق جسدي معاها ولا بتبقي مجرد قاعدة معاها في الأوضة ولكن بعيد؟ لا ببقى قاعدة معاها في الأوضة بس هو اللي بيتعامل معاها الدكتور بقى اللي بيعمل التمارين، لكن أنا ما ببقاش لازقة فيها. يعني هي ممكن تبقى سامعة صوتي سامعة صوت باباها لكن ما بنسيبهاش يعني. She is with her in room, but she no physical structure. She Mariam knows that her parents here. She listens to their voice, but there is no touch or no. What does she do with her mom or dad separate from PT? Does she know how to do those skills with mom or dad? Sorry again? The skills that she's working on in PT, does she know how to do those with either mom or dad
separate? The other activity. The skills. No, the skills. The skills. So what is the PT asking her to do? Stand up, walk, whatever. ايه اخصائي العلاج الطبيعي بيطلب منها ان هي تقف تمشي. ايه الحاجات بالظبط اللي هو الاكتيفيتي او المهاره او الحاجه اللي هو الاخصائي العلاج الطبيعي بيطلبه من مريم؟ طيب هي طبعا بتبقى عبارة عن تمارين لتقوية العضلات عموما، تمام. وفيها طبعا من ضمنها الوقوف والمشي. طبعا حضرتك عارفة انه طبعا الوقوف والمشي بابا وماما برضو ما بيعرفوش يعملوا فيه حاجة برضو، والحضانة برضو بيحاولوا الصراحة. بس هي طبعا مريم يعني عنيدة في الجزئية دي. حضرتك عارفة يا ميس مريم. ايوه. الو. Marcia, she talking about Mariam that the PT specialist asking Mariam to do a PT exercise to working in her muscles to make it more strong to be able to stand up and also take a few steps forward. Actually, Mariam didn't like to do that in home or in also in NIDA. We tried with her also at NIDA, and she really didn't like to do any exercise or any effort in this part. And also her parents trying to do everything in home to encourage her to stand up and try to walk few steps, but she really refused and she's screaming. She's very consistent, right? She doesn't like it. Not at all. So I guess the only thing, it's really hard. I think what I would think about is every day, whether it's at NIDA or at home, everybody picks one thing, just one. So if it's to stretch her leg, to use her muscles sitting down, I would pick one activity every single day, and over time help her begin to know that it's okay. And then as soon as I'm finished with that one activity, I would give her something that she really likes, right? So I would alternate it with activity don't like for a short time, then like, and then activity short time, and then like. I think we have to help her get past that it's okay. Does that make sense? مارتا بتجاوب لحضرتك ان هي بتقترح ان هي ممكن ان احنا نبتدي معاها تدريجيا بنشاط معين نشاط واحد فقط. ابدا اعمله معاها زي مثلا ان هي زي مساج لعضلاتها او رجليها او نشاط بسيط جدا، حاجه من الانشطه اللي بتتم في خلال العلاج الطبيعي، وبعد النشاط على طول اديها حاجه محببه ومفضله بالنسبه لها، وافضل ده اكرر ده كذا مره، وبعد كده اقوم جايه مدخله كمان نشاط تاني او مهاره تانية او حاجه من الانشطه اللي بتمارس في البيتي او في العلاج الطبيعي، وبعد ما تخلص اقوم جايه ادخل لها حاجه محببه هي بتحبها. هي قصدها كده ان احنا مثلا في السيشن اللي هي ساعة مثلا، ولا احنا يعني مثلا حضرتك ممكن تدعمي العلاج الطبيعي بان هي نحاول ان احنا نخليه حاجة محببة تدريجيا. الو. فهمت. المشكلة ممكن تكون في المعالج نفسه، طريقة التواصل مع الطفلة بيستخدم اسلوب غلط. لا بالعكس خالص، ده هو معاها من وهي 9 شهور وحافظ مريم يعني تماما، حتى هو عارف ان هو بتكره الاصوات العاليه. فكان في دكتور جنبه بيعمل علاج طبيعي للطفل، بس كان بيزعق من النوع اللي هو بيزعق. تمام. مريم خلته في الاخر الدكتور ده يبقى هادي اللي هو جنبه،
ويتعامل بهدوء طول ما مريم موجودة. تمام. فهي يعني هي فرضت شخصيتها. هي لا بس احنا مش قادرين عليها، بس هي دي كل الفكرة. شكرا لمشاركة حضرتك يا مستر محمد. Martha, we have here Mr. Muhammad was comment that maybe the physical therapist was using the like a bad way to communicate with Mariam, or so that why Mariam didn't like PT session. And the mother have a comment that the PT therapist know Mariam since she was nine months. He know Mariam. He knows that Mariam didn't like loud voices, so he he asked the other doctor that he use loud voice during the other session to make her voice very low, because Mariam didn't like a low voice. So Mariam, I want to say that Mariam like make change in the center of the repetition of BT, and she make all people there, when Mariam there, all people have put their voice, because Mariam didn't like loud voice. So that was a good thing, right? Mom expressed what she liked or didn't like, and they respected that, right? Yeah. I think it's really hard. مارتا على النقطة دي، نقطة مهمة جدا مرتبطة بالكلام اللي احنا قلناه في أول لقائنا النهاردة، إن زي ما ده دليل أو تطبيق عملي إن ازاي الأم قالت أو عبرت عن حاجة ما بتحبهاش مريم، زي الصوت العالي، وما شاركتها مع أخصائي العلاج الطبيعي، وأخصائي العلاج الطبيعي شاركها مع بقية الزملاء في المركز، بقى خلاص قدروا انهم يستوعبوا ويعرفوا ان مريم ما بتحبش الصوت العالي، فالكل بقى بيراعي ان مريم موجوده في المكان، كلنا نوطي صوتنا علشان مريم ما بتحبش الصوت العالي. فده قد ايه ان هي علامه ان هي خرجنا من مجرد البيت والمدرسه للمركز العلاج الطبيعي اللي هي بتروحه، وغيرنا في الكوميونتي او الدايره اللي احنا بنتعامل معاها. Okay, Martha. Okay, so I think Miriam needs to learn over time that therapist or the school people are safe and develop a relationship. So I would also start the session doing something fun, maybe playing a game, maybe using a ball, and then integrate some of those ideas into that session. But Miriam already knows when she goes there, it's not going to be good, right? So we have to change what we're asking Miriam to do and make it fun, give her something fun to do, and then say, for a little bit of time, you're going to help me with this. And then fun, right? Jumping. Okay. Jumping is good. مارسا بتوضح برضو لحضرتك ان ممكن مريم نربط معاها الجلسه اللي هي لمده ساعه، ان نعمل فيها انشطه محببه. يعني زي ما قلنا لحضرتك ممكن تعمل مثلا زي تمرين معين، بعد كده نربطه بنشاط محبب زي نشاط الكوره او نشاط موسيقى او نشاط او حاجه مفضله بالنسبه لها. هي مريم هتبدا تربط ما بين الحاجه المفضله دي والنشاط المفضل ده، وان هي ما هتروح هناك هتلعب على الكوره او هتسمع البيانو اللي هي بتحبه او ما هتعمل التمرين المعين ده، هتعمل وراه نشاط محبب. فبالتالي هتبدا تدريجيا تربط ما بين ان المكان ده بقى مكان محبب ومرتبط معاها بانشطه محببه، مش انشطه مؤلمه او يعني فيها حاجه مش بتحبها. شكرا يا مس مي، شكرا. ثانكس يو. مستر سمير عايز يسال سؤال؟ هو انا بس يعني اعتقد برضو احنا خدنا خطوه بخصوص الابس، اسمه الابسيت لو انا اللي مسمى صح، اللي هو الفيست اللي هو مربوط
ابسي. ده كان اخر خطوات. ممكن ماما تشاركنا التجربه ديت، يعني اعتقد دي حاجه حلوه قوي بالنسبه للوقوف ده بالفعل ما احنا هو عاملين له خطه ما هو كيفيه تبقى لطيفه. المشكلة يا مستر سمير إن الخطة دي باظت مع الكورونا. ان شاء الله نرجع وننفذها بقى باذن الله. يا ريت والله نفسي بجد يعني، بس طبعا عشان مريم اليومين دول تعبانة شوية بس. الف سلامه. Marta, Mr. Samir was sharing experience that we do with Mariam during or before Corona. Her mother bring a new assistive device. It's called Apti. It's something to help her, like, you know, help the child to stand up. Like the parents wear the Apti, and also the child wear it, and they connect with each other with the same food shoes or something. I don't know how to describe it. And when the parents or the teachers stand up, the student also stand up with the parents and start like doing a joyful activity like dance or play something with each other. So it helped her to be more maybe to like to stand up and move with parents. And that's initially that's what I was asking, is the parent actually physically with that child? Because if the child trusts mom more than anybody, then the child's going to move with mom in that same way. So good idea, Samir. I think you can do it without the device. I think I would do it anyway. It goes back to coactive movement, where the child and the parent, or the child and the PT trust each other enough to move together. And that's what we want, is moving together. Actually, it was like our active mom. She bought or bring it from US to use it with Mariam and bring it to NIDA Center and share it with us, and how we discuss how to put a plan with Mariam to accept to try it and accept to use it with her, how we can introduce this assistive device to Mariam to like it, and she to like to use it, and didn't get like closed from it or refused to use this assistive device. And we was working in like in sequence to wear it and to try to connect this assistive device with something she liked, like she liked music and dance. So we was like wear a piece of this assistive device and then listen to music and play something good, and then you wear something a second piece of this device and also thinking and dancing. Try to make this connection between this assistive device and this activity that she liked. This was our plan. With when you come back to school, use that plan, because that could be really helpful. Because the whole idea is to do something fun and not so strict in terms of PT, right? So Miriam needs to have fun with what she's doing. That would be a great way, and it's an interaction. So interaction and fun is good. It's really good. هي مارشا بتوضح ان الخطه دي خطه ايجابيه جدا، وان احنا ان شاء الله لما هنرجع بعد كورونا او مريم ترجع ان شاء الله للمكان بعد كورونا هنستمر في تنفيذ هذه الخطه. ان الخطه دي زي ما احنا قلنا ان احنا اللي عايزين ننفذه في العلاج الطبيعي مع مريم، ان احنا نربط الحاجات المحببه والمفضله لمريم بالنشاط اللي ممكن يكون غير مفضل او غير محبب بالنسبه لها. فبالتالي نبدا تدريجيا واحده واحده ان هي نقلل الغير
نربط الغير مفضل بحاجة مفضلة ومحببة وممتعة بالنسبة لها. برضو كانت بتعلق على اللي هو الأداة اللي الأم جابتها، إن هي أداة حلوة جدا أو وسيلة حلوة جدا إن من خلالها هتحس بالالتصاق الجسدي مع الأم. بالتالي ان هي الام طبعا هي قاعده الامان بالنسبه لاي طفل، فبالتالي ده ممكن هيساعد اكتر او يشجعها ان هي ممكن ان هي تقف وتتحرك اكتر. فهي من الحاجات الافكار او الحاجات الايجابيه الجيده اللي الام فكرت فيها. وشكرا جدا استاذه سماح. شكرا على وقتكم النهارده الصراحه معايا، معلش. نورنا. I think we should be done, right? It says 8:30. Are we supposed to be finished now? هو المفروض ان احنا نكون خلصنا. فهي يعني في اي حد عنده سؤال كده، يعني اي حد عنده تعليق؟ ممكن اقول حاجه لو سمحت؟ اتفضل يا استاذ محمد. الفتره السابقه ديت او فتره عاد الاولاد في البيت هو الصوت بيقطع يا استاذ محمد. لا تدريبات ولا تواصل. طيب الولاد دلوقتي قاعدين في البيت ومفيش اي وسائل تواصل ما بيننا وما بينهم حاليا، تمام؟ الفتره دي كلها لما هيجوا يرجعوا ايه مدى تاثيرها او المستوى او الليفل بتاع الولاد هيبقى عامل ازاي؟ حضرتك بتسال؟ انا بسال لان هم لما يرجعوا الفتره دي اكيد مأثره عليهم. اكيد. اكيد هينسوا طبعا، اكيد. بص حضرتك يعني اسمحوا لي ان انا اجاوب على حضرتك، يعني اسمحي لي ان انا اجاوب على حضرتك وهترجم بعد كده لمارسا. اكيد فتره زي دي حتى لو ابني او بنتي اللي في مدرسه ابتدائي او اعدادي اخد اجازه طويله جدا، لما هيرجع المدرسه طبعا مش هيبقى راجع بنفس هيبقى ناسي. تمام. ولادنا من ذوي الاعاقه هيبقوا راجعين بعد الفتره اللي هم قاعدين فيها دي، اكيد هيتاثروا بشكل. لازم انا كمدرس او كاخصائي ابقى متوقع ان الطفل اللي جاي لي هيبقى فيه تاخر، واي كان ممكن يكون ابقى بوصل معاه لليفل معين في تعديل سلوك معين او مستوى مهاري معين. طبعا مع قعدته في البيت خلال الفتره السابقه اكيد بشكل او باخر لازم انا ابقى متوقع انه مش هيجي لي بنفس المستوى، هيبقى متاخر. فما احطش توقعات عاليه ان هو هيرجع زي ما هو، لا، هيبقى راجع متاخر، هيبقى راجع ناسي، هيبقى راجع بسلوكيات ممكن مش لطيفه، حاجات متغيره. يعني اعمل اعاده تقييم تاني. لازم انا هاخد اول فتره اللي انا هقعد الاحظ الطفل، يعني هشتغل هعمل معاه ريفيجن، هراجع يلا بقى تمام. عملنا ايه تمام. حاجه وعمل ايه. تمام. Okay, Marcia, I was I'll translate to you. Mr. Muhammad, he was one of the teachers or one of the teachers who take the first BIA in 2017, I think, or 2018. And you look tired. Who the first teacher, one of the first teachers who working in the opening classes in public school. Right. بتشجعك يا مستر محمد. So he was asking about that the students, when they come back after all these long vacations, that they will affect and how I can work with them after all that. So I talking with him that already all students, when they take a long vacation, when they come back, they didn't come back with the same level. They will forget many of information or many skills, and they need to like make a revision and observe, okay, what happened during all that time, and we didn't work with him that he wasn't the same level. Sure, it will happen. Something happened during this all long vacation that maybe affect on his an effect on his level of knowledge, right,
or skin. Yeah. Can I comment on that, Mai? Yes, sure. Because we just reopened school for 2 weeks. We were closed for March, April, May, June, and part of July. We closed. هي برضه بتشارك ان هم لسه بادئين يرجعوا الاطفال لسه راجعين مدرسه بنت من اسبوعين، وان هم كانوا قافلين برضه حوالي 4 شهور من شهر 3 ولنص 7. Okay, Martha. And we invited back 11 of our students came back to school. 11. حوالي 11 طفل أو 11 طالب هم اللي رجعوا للمدرسة خلال الفترة الأخيرة دي. And we thought many of them would regress, they would lose skills, but they did not. They simply offered the same routine right back where they should be. والله هم يعني ال 11 تلميذ كانوا هم متوقعين او حاطين توقعات ان هم اكيد هيبقوا راجعين متاخرين او راجعين في تاخير في قدراتهم او لكن اكتشفوا ان في البعض منهم او الكثير منهم قدروا ان هم يرجعوا لروتين المدرسه بسرعه او استوعبوا تاني روتين المدرسه بسرعه. Okay. So I would welcome back students the same expectation, opportunity to remember, and I think they would be okay. Sorry again. So what I'm saying is that we should welcome back the students, knowing that they will have forgotten some things, but offer them the same level of expectation and routine, and I think they will be okay. هي بتشارك خبرتها ان احنا زي ما قلنا قبل كده ان احنا نستقبل ولادنا او نستقبل طلابنا في المدارس او في المراكز مع توقع ان ممكن يكون في بعض التاخير في المهارات والقدرات والحاجات اللي كانوا اشتغلنا عليها قبل كده، وفي نفس الوقت برضو احنا بنرجع بنشتغل على الروتين والنظام، وبمجرد ما بدايه نعمل زي ايه ريفرش كده مراجعه بالنظام بالروتين تاني هتلاقي الطفل او الطالب هيرجع معاك تاني ومش هيفقد المهارة خالص أو مش هيرجع للزيرو، لا هيرجع مجرد رجع مثلا خطوات لورا، ولكن مجرد إن أنا أرجع تاني معاه للروتين والنظام وأبدأ في النظام اليوم بتاعه هيبدأ يرجع تاني وقدراته تبقى. Because if you offer them different expectation, that's what they will learn. So you want to learn what they knew before and challenge them to remember and remember those skills. So keep the expectation at the same high level. يعني احنا برضو مش هنقلل توقعاتنا قوي او هنقول لا ده هو هيرجع للصفر، لا احنا هنبقى متوقعين ان هو ممكن يكون راجع بعض الخطوات لورا، فانا كمدرس ان انا بعمل معاه مراجعه ريفريش للمعلومات والمهارات اللي هي احنا كنا بنشتغل عليها قبل كده، وبلاحظ هو واصل مستوى ايه، هل المعلومه دي خلاص والمهاره دي ثابته، لا هو في حاجه معينه اتاخر فيها شويه فانا محتاج ان انا اراجعها معاه، وبعد كده برضو في نفس الوقت بعد ما جمعت المعلومات وعرفت هو مستواه ايه من خلال فتره الملاحظه او اللي حصل خلال الفتره دي، برضو ابدا بقى اعلى للمرحله اللي بعد كده. And remember, your students love routines. So the more you give them more routines, the happier they become. And when our students entered school, they were all smiling. They were so happy to be in school because that's the routine that they really like. مهم جدا، والنقطة اللي دايما نحط تحتيها مليون خط ان احنا نعمل روتين لاولادنا سواء في البيت او في المدرسة، وهي بتتكلم هنا عن خبرتها في روتين المدرسة ان الولاد لما بيرجعوا المدرسة ويرجعوا لروتين المدرسة بيبقوا داخلين المدرسة مبتسمين. ليه؟ ان غالبا المدرسة هو المكان اكثر مكان بيبقى بيقدم روتين ثابت ليهم،
في الروتين الثابت ده في نشاط محبب، في نشاط جديد متنوع، في أنشطة متنوعة بتتقدم له خلال اليوم. فبالتالي هو بيبقى عارف انا النهارده مثلا انا هعمل هاخد اكاديمي، بعد كده هروح للعلاج الطبيعي، بعد كده هروح حصه الالعاب، هروح، بيبقى عارف جدوله. فبيبقى اكتر مكان منظم وفيه روتين هو البيت، هو المدرسه. فبالتالي هم بيبقوا راجعين غالبا بيبقوا راجعين حابين الروتين والنظام اللي المدرسه بتقدمه لهم. فبالتالي اللي احنا مهم جدا ان احنا لازم نعمل روتين ونظام ثابت لاولادنا وطلابنا في المدرسه او في مركز التاهيل لهم. I'm very happy to hear that you're working at school. I'm very proud of you and your work. هي سعيدة بحضرتك جدا يا أستاذ محمد وبكل المشاركين معانا من مدرسين وزارة التربية والتعليم اللي اوريدي بدأوا شغل أو بيشتغلوا في المدارس الحكومة. هي فخورة ومبسوطة بيكم جدا. احنا دايما بنوصل لها كل الابديت أو معلومات، وزياراتنا للمدارس ومتابعتنا كانت بنوصل لهم شغلكم مع الأولاد، وهي قد إيه فخورة بعمل مدرسين وزارة التربية والتعليم في فصول المدارس، وسعيدة جدا بالتجربة معها. شكرا ان هي علمتنا ازاي ان احنا نشتغل بحب، مش مجرد ان هي بتدينا محاضرة واحنا بننفذ بس. اللي علمتنا فعلا ازاي نحب شغلنا من خلال تنفيذنا للحاجات اللي احنا بنشتغلها وحبنا للاولاد. وبقولها لكل برضو لاي حد، انت لو مش بتحب المجال بتاعك مش هيبقى فيه عطاء. فانا بشكرها وبشكركم جدا، انتوا وقفتوا جنبنا في مجال احنا كنا بعيد عنه، احنا ما كناش دخلنا فيه خالص ولا نعرف عنه اي معلومات. اديتونا بعطاء وحب قبل عطاء، فده مأثر فينا ومأثر معانا، وده اللي مبين ناتج شغلنا حاليا دلوقتي مع اولاد. شكرا ليكم وشكرا لمرسى، شكرا للقائمين على النداء كلهم يعني. شكرا لحضرتك يا مستر محمد. Marcia, Mr. Muhammad wants to thank you because you teach them how to love their work and how to work with love with their student, and how to be creative and love what they do. And thank you all MEDA teams and all that effort that we helped them to start this difficult work with for them to start this new world, enter this new world with multi-disabilities in public school. It was not easy for them, but we make it easy for them and teach them how to like it, how to love it, and how to believe in their student. So it's make a difference in their life and their thinking, and also announcing that for all teachers that they have to love and like what they do and believe in it, and also believe in the student and love it to be more successful in this career. You have learned well. Thank you very much for sharing, because I know it takes a risk, but it also takes love, and I want to thank you for that. Very, very nice. أشكر حضرتك يا مستر محمد وكل المدرسين وزارة التربية والتعليم، إن هو قد إيه هي عارفة إن هو طبعا زي مجازفة أو الخروج لعالم جديد، زي ان احنا اكون مدرس لمتعددي اعاقه في فصول وزاره التربيه والتعليم. هي عارفه قد ايه ان هو الموضوع مش سهل، وقد ايه ان انتوا كنتوا بشجاعه كافيه ان انتوا تكونوا مصممين وتوصلوا او تقدموا خدمه جيده لاولادنا من متعددي الاعاقه في مدارس الحكومه. فهي بتشكر جدا على ومشاركة جميع مدرسين وزارة التربية والتعليم معنا. Thank you. I think we should be done now, right? أعتقد إن إحنا لازم نكون نخلص إحنا النهاردة، طولنا. I think
We like No, we want talking with you. we want to sit still with you a long time. It's very much fun to be here. I'm very happy to be on Zoom with my friends. Very happy. All of us, we are happy with you and we didn't feel time with you. هي سعيدة جدا وهي إن هي بتبقى في لقاءات معانا ولقاءات مع فريق العمل في النداء ولقاء مع أولياء أمور وكل المهتمين بالمجال في مصر. بجد هي بتبقى سعيدة جدا بلقاءاتها معانا. أنا قلت لها إن إحنا فعلا ما بنحسش بالوقت معاهم، الوقت بيمر بسرعة جدا وبنقدم فعلا المعلومة بشكل بسيط ومحدد. في حد عايز الو؟ السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله. أشكر حضرتك على الترجمة الجميلة السلسة دي، أكرر شكر لجمعية نداء أستاذة ماجدة ودكتورة نشوى وكل القائمين عليها كبيرة وصغيرة يعني. ونشكر طبعا نفسها شكرا جزيلا ليها. وكان عندي سؤال كده سريع إذا يعني سمحتم لي، خصوصية الطفل عنده الإعاقة السمع البصرية طبعا في ظل ظروف كورونا، كنت عايز أعرف في خصوصية في الوقاية أو في وقاية خاصة أو إجراءات احترازية خاصة للطفل ده، وخاصة إن التواصل معاه كله تواصل لمسي وتواصل عن قرب. شكرا لحضرتك. Okay, Musa, we have here Dr. Haitham. He's a professor in university. He really thank you about your meeting today. And also he want to know about the privacy way or how we will work with a multi-disabled and deaf-blind student in a school during this pandemic, during this period, and how I will use this old communication ways with him during this time. Difficult. Mm-hmm. So he's talking about how we're going to interact with the students. Yeah, and communicate with him during this time, especially if he is a multi-disability or a deaf-blind student. So at our school, we have prepared to use maximum level of PPE, which means face masks and maybe gloves if necessary. هي يعني حابة إن هي توضح إن في مدرسة بيركنز بيحاولوا يستخدموا مع التلاميذ أقصى وسائل الحماية، إن المدرس يبقى لابس الماسك ولابس الجلافز لو ده أمكن. And what we've learned is that if we assess the student and staff every day, the assumption that we have is that they are healthy. And staff and students get assessed every day. إن بيحصل زي ما بيحصل في أغلب الأماكن وفي جمعية نداء، إن بيتم عمل زي فحص للعاملين وهم داخلين، فحص للعاملين وفحص للأطفال، زي فحص الحرارة، فحص لو في طفل عنده سخونية، الإجراءات الوقائية اللي بيتم اتخاذها في دخول أي طفل للمكان أو دخول حتى العاملين بالمكان. فهم بيعملوا تقييم مستمر أو فحص صحي مستمر للعاملين بشكل يومي. So the assumption is that if the student has no temperature, the staff have no temperature or symptoms, then they can work together with the proper PPE. يعني بنيجي نعمل ونشوف الفحوصات الوقائية لما نلاقي مثلا ان الطفل ما فيش الحمد لله حرارة، ولا المدرسين او العاملين بالمكان ما فيش فيهم اي حرارة، درجة حرارة مرتفعة او اي اعراض اخرى للمرض او التعب. فبالتالي بيبقى ده فرصة ان احنا نشتغل مع الولاد، مع برضو اتخاذ
التدبيرات الوقائية اللازمة علشان نقدر برضو نوفر الحماية اللازمة للمدرس وللطفل. So we're using 2 masks, one here and one face shield that's clear. So the staff are wearing 2 masks every day. إن المدرس غالبا بيبقى لابس اللي هم التو ماسك، الكمامة العادية اللي بتغطي الشفاه والأنف، وبيبقى لابس الفيس جيل الشفاف. And then after each interaction, the staff wash the materials. They wash the students' hands several times, and they wash their own hands several times. So that's what we're trying, and so far it's okay. 3 things: wash hands, wash materials, PPE. يعني احنا هي بتعبر عن او بتوضح الوسائل الوقائيه المستخدمه في بيركنز، زي ما قلنا ارتداء الماسك والفيس شيلد، وبرده لازم غسيل الايدي المستمر للاطفال والمدرسين، وبعد كل نشاط الماتيريالز المستخدمه او الحاجه المستخدمه بيتم غسيلها وتطهيرها. طب بالنسبه للاولاد، هل المواد ديت الفيس شيلد او الكمامه هيتقبلوها؟ لا، المدرس هو اللي بيبقى لابسها. طب وهم زي ما حضرتك لابس كده. انا لبست. اصل الطفل مش هيقبل ان صعب ان الطفل البسه كمامه او البسه ماسك البسه فيس شيلد. فهي زي ما وضحت كده ان احنا المدرس هو اللي بيبقى لابس الفيس شيلد والكمامه، وغسيل الايدي المستمر للطفل وللمدرس، وفي نفس الوقت برضو غسيل الماتيريال او الادوات المستخدمه. تمام. وعلى قد ما نقدر بنحاول ان احنا نتخذ كل التدابير الوقائيه اللي موجوده، وربنا يستر مع الجميع. ان شاء الله ان شاء الله. شكرا. Okay. Miss Maya, I think I need to go. Okay, Martha, thank you. Can we open لو سمحت ممكن نفتح الكاميرات علشان ناخد صورة مع بعض كلنا؟ يا ريت الكل يفتح الكاميرا. Please, we need Martha to take picture or documentation. يا ريت. Where's Mohammed? Where's my photographer? Where did he go? محمد هيصور دلوقتي. محمد لطفي. Is he here? No. I don't know. Maybe. I don't think so. Tell him I said hello. Okay, I will tell him. Okay, great. Thank you. Thanks, everyone. شكرا لكم جميعا على مشاركتكم، نورتونا النهارده بجد، ونتمنى ان يكون اللقاء يكون مفيد وممتع للكل، وان شاء الله هنستمر في لقاءاتنا خلال شهر اغسطس، وهنوضح لحضراتكم بعد كده الجدول بالظبط او مواعيد المحاضرات بالظبط ان شاء الله في الجدول الخاص بمحاضرات زوم او لقاءات زوم في شهر اغسطس. ولو في اي تساؤلات او اي حاجه، كل واحد يحضر التساؤلات بتاعته خلال الفتره الحاليه للقاء القادم. Thank you, Martha. Hey, thank you. Martha. Good to see you. Bye. See you later, everybody. See you. Thank you. Bye. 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 Bye.